السلام عليكم، حيا الله المتابعين. شو شباب، شوف الجماعة شو يطيرون. شو زاجل حتى عاقب عمر التقاعد ما تعاقب، يعني بعد ما يصلح حتى للحياة، يريد تشريب. هذا عجيبة شلون يلفون الشطير ما ادري. قلت لك ما في اليوم كمش الطير بيحط حتى يعرج. هسه شلون كمشة؟ أنا هذا كمشة بس الموبايل مصيبة. والله يطير هذا نزر. ابليس فلت والله قبل. يا حبايبي مثل ما شفت الزاجل هنا، طبعا هذا صار لي انا زياد من مصوره، صار من مصوره يومين، واليوم الصبح جيت لقيته هنا همات نفس المكان، بس اليوم من لقيته هنا نفس المكان ما صورت. بس شنو، بس من بعدنا تقريبا هنا وطار، يعني اندل الطريق بعد، يعني ما ينكمش. خاصة تقريبا هاي المرة الثانية القى تقريبا هاي اليوم الثالث انا لقيته، صار يومين ما هو، واليوم يلا لقيت الزاجل، بس فلت من وقت، يعني ما قدرت اكمشه. زين حبايبي الطيور، لأن ما شاء الله صلى على محمد وآل محمد. طبعا شباب عندكم هاي الطيرة، هاي كانت زوجة واحد من ذن الفحلة، كانت زوجة هذا الفحل. هاي الطيرة زوجة هذا الريحاني. حبايبي حطونا لايك واشتراك عود المقطع يصعد ان شاء الله، عود ما ننقطع عنكم ان شاء الله. طبعا حبايبي مثل ما قلت لكم اني هاي بياضة واحدة شادة، اثنين شادات بس بياضة واحدة فاسدة، فهاي الفاسدة تصير ما ادري شلون تصير سودة بيها لطخات سود. شوفوها هاي الثانية، هاي الثانية ما بيها شي. هاي هي الطيرة. هذا قف كف على البيض، قفي خرج بيضات لا تخترع. حبايبي عندنا صيد، عندنا صيد هسه ان شاء الله اروكم اياه. طبعا ما اقدر انا اصور حبايبي، اهم شيء التفاعل، من نسوي تفاعل يصير لنا حافز وواهس ننشر لكم اكثر واكثر ان شاء الله. خلينا نروكم الصيد. طبعا الصيد مال الصبح مال الفصل، طبعا همات الله شاهد امس حطنا عليه هنا اثنين، واحد ذي الاسود، يعني مو ثلاثة شوي، اول شي ثلاثة شواسين حط عليه. اول شي طيرة بيضة شاسية، هي فضية صح، لا مو شاسية فضية، لزمت زاوية هناك ما لا تتحرك، لا مكان بعيد طارت. وراها ما نص ساعة حط عليه من حرب لهنا شاسي فضي ازرق، هم قاموا يلعبوا له شافن وطار، يعني مسافة بعيدة ولا عنده شقافة اني يعني تباعه، يعني يومو شقافة ما تلوحه، حتى لو تجيب شقافة ما تلوحه. حبايبي خلينا نراويكم الصيد. طبعا صار عندنا دبل الصيد، صار اثنين عندنا صيد. هذا الصيد مخلف مصبغ بازرق، هذا هو مخلف مصبغ بازرق ارفلي، تتشنى تكفحل هو هذا. عندكم شيكم. يلا نروح لهناك. شوفون شباب شلون كمشته بالكمشه، سقطت الله شاهد، خليته بعد ما اقدر يطير. هذا حبايبي الله شاهد شباب ماكم كمشته، كان هو وين؟ هنا كان واقف، كان ذن بيبان ثلاث مفتحات، وانا جيت اركض عليه من هناك، من هنا تقريبا من هاي المسافة جيت اركض عليه.